السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. اليوم انا خرجت من الدار، كاينه برا في الطبيعه وغادي نطيب معكم مسمن. والمسمن هانتوما تشوفوه كيفاش مسمن على الطريقه ديال كل واحد كيدير المسمن ديالو. وهانتوما معايا، وما تنساونيش تفرجوا في الفيديو من الاول للاخر. ما تنساونيش بلي لايك، تعليقات زوينه، والبارطاج بالاهل والاصدقاء والاحباب. وشكرا لكم مسبقا. كملوا الفيديو، الله يعطيكم الخير، وما تنساوش التعليق واللايك. اللي كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات قولوهم لينا. فوق من العواد طريقه تقليديه. العجينه كلشي كيعرف يعجنها، حنا راه عجننا. وهذا دابا ضروري نشارك معكم في هذا المنظر الطبيعي هنايا. بسم الله على بركه الله. نبداو بالزيت. مسمن راه درنا فيه شويه ديال الخميره. بدا مسمن، خافوش بقى يتقطع لكم في الصغيط، كراس مزيان بقى يتقطع معليش. وهنايا الزبده والسميده، خماره ديال الحلوى. كلشي كيعرف يدير المسمن. حنا كنسربيو حيت خمر لينا العجينه. دا مسمن ديال الزربه، ماشي بالكوزينه بشويه عليك وهذا، لا، دا مسمن ديال الطبيعه. ونقدروا حتى نحمروه، نديروه بالخليع، نديروه اللي بغينا، نديروه غير ببصله ومطيشه كاع. المهم حنا نعمروه ميكونش خاوي. هذا راه غادي ندهنوه، غادي نديرو ليه العسل ولا الكونفيتير ولا الشوكولات ولا واحد شنو كيبغي فيه. ما غاديش نقطع، صافي الطريقه راه عرفتوها، يا سلام. لا غادي نقطع وعاوتاني نكمل معكم الا كنت كنطيب. ودابا حنا كنزيدو العويدات لداخل. المسمن ما سخاش ببعضياته، بدا كيلصق في بعضياته. حقيقة ما خصنيش نخلي المسمن يتحمر بزاف، باش من بعد الا غنسخنوه الا بدل ولا شي حاجه نبداو كنديرو نسخنوه.
مسمنات الكرملات يا بنيتي، شتي كي جات. انا غنهزوها. هذا راه المسمن ديال الخليع، هذا المسمن عامر، ماشي بحال الاولاني اللي درنا خاوي. باين تبارك الله. نمشيو هنايا في الطبيقه ديال الخبز، باين. ها هو باقي الاخرى. درنا العامر درنا المسمن الاخر اللي هو العادي، وحنا غنقلبوها حتى اللي خافت على صبيعاتها وصبيعاتها بهاد الطريقه سهله ماهله. الطريقه ديال البروفيسيونيل ديال الناس تاع بكري. رابوس الدحوه غتشعل لينا العافيه. نصوطو الدحيه لكن ما نزيدوش نصوطو بزاف باش ما تحرقش لينا المسمنه. اتونسيون. مزيان جيتي لها على القرب. العافيه خاص تكون غير مهيله، الهويدات يكونوا غير بشويه، ما نديروش العافيه كثيره. هذيك عاوتاني التقرميله ماشي بيناتهم كلها خير وقدارو. مرة عاد كنخرجو للطبيعة. كنديرو الريحة ديال العواد. وانا دابا هاد المليوية اللي بقات ليا هادي خاوية ما عامراش. حنا سالينا 10 دقايق ديالنا دغيا دغيا. الخبيزه تاع المشيشه المسمنه ديالها. من الصباح والمشيشه راه شدو جالسه ناعسه حدانا، درنا لها حتى هي مسمنه ديالها ما نسيناهاش مليويه. هي اللي حطيناها لها في الطيب ما نساوش مينوش. صوفيا راه مسمياها لبنى. هي مقلوبه تجي لبنى تاكل المسمنه ديالها الملويه ديالها. وفوق تاع مدرسها وهادي لبنى. شي نهار غنديرو شي برمات سكسو ولا شي طاجين ولا شي حاجه واعره هنايا ان شاء الله. يتقلبي واجد. كتسنى ديك المشيشه باش تاكل.
هذه هي النتيجه. شتي هي ديال الملوي. النتيجه الاخيره حنا كملنا المسمن. هذا هو المسمن اللي عامر بالخليع. هو وهذا المسمن عادي. كنتمنى يعجبكم الفيديو. ما تنساوناش بلي لايك، التعليقات والبارطاج. الى فيديو قادم ان شاء الله. صافي المشيشه راه كلات المسمنه ديالها حتى هي كتشكرني. هي حدايا من الصباح ناعسه حتى هي صوبنا لها بليويه صغيره كلاتها بالصحه والراحه. عجباتها. مينوش كلات المسمنه ديالها.